مرحبا بكم مشاهدي قناة ميديا العرب. في هذا الفيديو سوف نتحدث عن طرق التخلص من الشخير. الشخير هو أحد المشاكل المزعجة التي تعترض البالغين أثناء نومهم في الليل، والشخير ينتج عن عدة أسباب، منها كبر في حجم الأنف، أو بسبب نمو أنسجة خلف الحنجرة، أو مشاكل في الحنك بحيث يكون سميكا أو يكون منخفضا، وهذه العوامل تسبب ضيقا في التنفس وبالتالي ذبذبة في مرور الهواء. لمن يعانون من الشخير أثناء النوم، إليكم هذه الطرق المفيدة للتخلص من الشخير. 1. من الأفضل النوم على الجانب الأيمن كما أوصانا الرسول عليه الصلاة والسلام، ففي هذه الطريقة الجسم يرتاح بشكل أكبر، ويجب تجنب النوم على الظهر، لأن هذه الطريقة في النوم ترد الأنف إلى الخلف، وبالتالي تضيق مجرى الهواء. 2. اتباع نظام غذائي ورياضي للتخلص من الوزن الزائد، فنقصان وزن الجسم يساعد في التخلص من الثقل الزائد أيضا في الحنجرة، والذي يسبب ضيقا في عملية التنفس. 3. استخدام الأشرطة الأنفية لتوسع المجاري التنفسية الموجودة في الأنف، فهذه الأشرطة مفيدة بشكل كبير في حل مشكلة الشخير الناجمة من الأنف، ومن الممكن الحصول على هذه الأشرطة من الصيدليات. 4. التخلص من احتقان الأنف، وذلك من خلال عمل حمام ساخن قبل النوم، أو تنظيف المجاري الأنفية باستخدام محلول ملحي، فالاحتقان يؤدي إلى تسريب الهواء إلى داخل الجسم. 5. الحرص على أن تكون الغرفة نظيفة وخالية من الغبار أو من أي شيء قد يسبب التحسس للأنف، لأن التحسس يساهم في زيادة احتقان الأنف وخاصة في الليل. 6. إجراء عملية جراحية لتعديل الحاجز الأنفي، لأنه خلل الحاجز الأنفي يسبب الشخير. 7. تجنب الأدوية المنومة، لأنها تسبب ارتخاء في عضلات الحنجرة بشكل كبير، وهذا الارتخاء يشكل معيقا أمام حركة الهواء بشكل مناسب وطبيعي، وبالتالي يتشكل الشخير. 8. تجويد القرآن الكريم أثناء القراءة يساعد على التقوية والتحكم في عضلة كل من الجزء العلوي من الحنجرة، وأيضا في عضلة الفك. 9. يجب الامتناع عن تناول الطعام قبل النوم ب2 أو 3 ساعات، لأن ملء المعدة بالطعام يدفعها إلى الضغط على الحجاب الحاجز، وبالتالي يصبح هناك صعوبة في التنفس الذي يؤدي إلى الشخير. 10. يجب الإقلاع عن التدخين، لأن الدخان من المسببات الرئيسة للشخير. 11. إذا كان الشخير بشكل كبير ومزمنا، فمن الأفضل الذهاب للطبيب، لأن الشخير الشديد قد يكون دليلا على مشكلة في التنفس. 12. ارتشاف 3 رشفات من زيت الزيتون قبل النوم، ويجب الاستمرار في هذه الطريقة حتى تتخلص بشكل نهائي من الشخير، فزيت الزيتون يساعد على التخلص من الشخير بشكل نهائي. 13. تدليك الجزء السفلي من الأنف باستخدام زيت النعناع قبل النوم يساهم في التخلص بصورة نهائية من الشخير. وإلى هنا وصلنا لنهاية هذا الفيديو، فلا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. شكرا لكم.